الذي يحقق حلم حياته اليوم نرحب بكيليان مبابي. إنه أمر مذهل أن أكون هنا، أمر لا يصدق. نمت ليالي عديدة وأنا أحلم بألعب مع ريال مدريد. أنا فتى سعيد اليوم، سعيد جدا. أريد أن أتوجه جزيل الشكر للرئيس فلورنتينو بيريز الذي وثق في منذ اليوم الأول. مرت العديد من الأمور ولكن أقول لك شكرا. أريد أن أتوجه بجزيل الشكر لكل من عمل على استخدامي هنا. كان عملا صعبا ولكن فزنا وأنا اليوم لاعب في ريال مدريد. أرى عائلتي سعيدة، أرى والدتي تبكي. إنه يوم مذهل بالنسبة لي. منذ كنت طفلا كان لي حلم وحيد وهو اللعب هنا، وها أنا ذا، وذلك يعني الكثير بالنسبة لي. لذلك أريد أن أقول شكرا جزيلا لكل المدريديين الذين منذ عدة سنوات يحبونني بعطفهم، وذلك يذهب مباشرة إلى أعماقي. شكرا جزيلا لكم على حضوركم اليوم هنا. الآن لدي حلم آخر، وهو أن أكون على مستوى النادي الأسطورة، النادي الأفضل في العالم. بإمكاني أن أقول بأنني سأبذل حياتي كلها لهذا النادي ولهذا الشعار. أريد أن أبعث برسالة لكل الأطفال، لأني أرى العديد من الأطفال هنا. أنا كنت مثلكم، كان لدي حلم واليوم أنا أحققه. لدي نصيحة واحدة فقط لكم: مع الشغف، مع الحلم، بإمكانكم أن تحققوا كل ما ترغبون فيه. اليوم أنا هنا، وفي يوم آخر سيكون أحدكم هنا على نفس الركب. في الواقع تخالجني عاطف كثيرة اليوم. أنا أتحدث كثيرا وذلك يعني كثيرا لي أن أكون هنا. كانت مراحل طويلة وصعب الوصول إلى هنا، وأنا أفخر بأن أكون لاعبا في أفضل نادي في تاريخ كرة القدم. لن أتحدث أكثر. أريد أن أقوم بأمر معكم. سنقول هلا مدريد بعد أن أعد لثلاث. 1 2 3 هلا مدريد. إذن مشاهدينا، تقديم أسطوري حظي به النجم الفرنسي كيليان مبابي
أمام 80,000 متفرج تزينت بهم. هنا مدرجات معقل النادي الملكي ريال مدريد وسط حضور أساطير والنجوم السابقين للنادي إلى جانب والديه ويلفريد مبابي لوتان وأيضا والدته فايزة الأعماري مثل ما ذكرنا من أصول جزائرية. كيليان مبابي إذن يبدأ صفحة جديدة بألوان الملكي ريال مدريد، وهو مثل ما استمعنا يتوق إلى تحقيق المزيد من الألقاب والإنجازات مع فريقه الجديد، وخاصة دوري الأبطال. وصول مبابي إلى مقر ريال مدريد للخضوع للفحوصات الطبية. وصل الفرنسي كيليان مبابي صفقة ريال مدريد الإسباني إلى مقر المدينة الرياضية للخضوع للفحوصات الطبية قبل تقديمه لوسائل الإعلام والجماهير. وتعاقد ريال مدريد رسميا مع كيليان مبابي ابن 25 عاما خلال سوق الانتقالات الصيفية في سوق انتقال حر قادما من باريس سان جيرمان. وقررت إدارة ريال مدريد تقديم كيليان مبابي اليوم قبل ذهابه لقضاء العطلة الصيفية بعد انتهاء منافسات كأس أوروبا. وأشارت صحيفة ماركا الإسبانية إلى أن كيليان مبابي قد وصل إلى مقر الفحوصات الطبية، وبعدها سيتم تقديمه كلاعب جديد للإعلام والجماهير بملعب سانتياغو برنابيو. وأكملت الصحيفة أن حفل تقديم كيليان مبابي لن يقل في قوته عن حفل تقديم البرتغالي كريستيانو رونالدو، حيث من المقرر أن يحضر العديد من الشخصيات البارزة في تاريخ الريال أثناء تقديم مبابي. ومن المقرر أن تبدأ حفل تقديم مبابي في تمام الساعة 11 صباحا بتوقيت مكة المكرمة.